أول مرة الأذان في برلين، الناس جاي كلها تتطلع. الشرطة قاعدة تنظم الأمور لأنه الناس انجمت، بس بصراحة الواحد مشتاق لهذا الموضوع بشكل مش طبيعي. فعلا الواحد مشتاق، سبحان الله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله الله الله، سبحان الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. هذا الجامع أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على هذا ما ينسيش الناس يا اخي. الله اكبر ولله الحمد. لله الحمد. الله اكبر. الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر ولله رب العالمين. الحمد والشكر لك يا الله. الله يجعل هذا البلد امنا مسلما امنا. بارك الله فيكم، جزاكم الله كل خير. رجاء هذا المكان فورا. شكرا شكرا. بارك الله فيكم، جزاكم الله كل خير. شكرا جزيلا. يا ناس بعدوا. بارك الله فيكم، جزاكم الله كل خير. الله ينصر الاسلام والمسلمين.